الجمعية توانسة عملوا اللي عليهم في الكاف، لكن كانوا ينجموا يعملوا ما خير. سوتو مستير اللي حبيتها تخرج بنول خير من خسارة واحدة بلاش ضد الرجاء في كازابلانكا. اكيد كل واحد عنده راي على الماتشوات هذم، هذاك علاش حاب نقرا رايكم في الكومنتات على 3 ماتشوات هذم. لكن قبل اي حاجة ما غير ما تسكر لايك، كيف ما غير ما تنسى انك باش تفعل جرس التنبيهات باش كل فيديو جدا هبطة تجيك ديريكت نوتيفيكاسيون. زوز ربح وخساره لجماعه توانسه في الكاف. كلامي على كل ماتش تلقاو مقسم في الديسكريبسيون، واول ماتش تبدا به هما سي اس اس اللي ربحته ب4. السيح ربحوا فرحانين بالربح هذايا 4-1 يخلي سي اس اس انا باش تلعب ماتش الرتور باكثر اريحيه. لكن هذا ما يعنيش اللي مازال في ماتش اخر، لازم تاخذ احتياطاتك الكل على الماتش هذاك، سواء اربيتر سواء تيران سواء اللي تحب عليه انت. وبرجوليه ماتش لا ملا سوله ملا محمد سوله وملا ترانسفير وملا صفقه قامت بها اداره النادي الصفاقسي وملا ملاعبي 5 ولا 5 عليه، وان شاء الله يكمل بالاداء هذا مع نادي الصفاقسي. اما كان باش تحكيو من ناحيه اخرى، السياسيس لعب شوط برك. الشوط الاول خسروا عندي انا. الشوط الاول السياسيس مش موجود، ضايع برشا مشاكل عند السياسيس. تكتيك انيس بوجلبين ما فهمتوش لتو. صحيح عند تكتيك معين وعند افكار معينه، لكن حسب رايي انا تضحي بالوسط انك باش تهاجم. كيفاش جات؟ حاب نفهم الحاجه دي الوحيده نحب نفهمها، انك زاد تهبط زوز اتاكونات عندهم نفس البروفيل تقريبا، شواط وايدو. حاجه نحب نفهمها زاده. المشكله ماهيش غادي، المشكله حتى من الوسط زاده انه باش يرجع مره اخرى يتمركز، انه باش يدافع ياسر مخر. ابار باش يدافع حتى باش يهاجم من ناحيه تخريج كوره، من ناحيه توصيل كوره من الدفاع للهجوم. والسياسيس ياسر يرزن في اللعب. شد الامامي حسب ما نشوف انا رزن برشا اللعب الوسط على السياسيس. ابار يرزن برشا مرات نشوفوا روتار في الاكسيون، برشا مرات نشوفوا روتار انه باش يتمركز وانه باش يدافع. وبالحكايه هذه تسهل برشا حاجات الجماعيه اللي كونتر، كنت تعطيها اكثر ثقه في روحها انها باش تهاجم وانها باش تحاول. لقينا برشا لقطات لتكونات تاع الجماعيه اللي كونتر السياسيس يدخلوا ل 18 ويوصلوا ل 18 ويشقوا على الوسط، ولا واحد يدافع ولا واحد يبريس عليهم ولا واحد يسكر عليهم. ابار الوسط حتى الدفاع اللي مخلي برشا فضاء وبرشا اسباس، اللي كان باش تكمل هكا السياسيس من هنا لبقيه ماتشات الكاف راه باش تحفي ماتشوات ما يرحموكش جمعيه اللي كونترك. راه ساعات عدت باللطف في الشوط الاول، لكن في بقيه ماتشات شنو باش تعمل؟ نفس الاغلاط قاعده تتكرر طرح بعد طرح للسياسيس. راه الجمعيه اللي كورت كونتر السياسيس الطرح هذايا كان عرفت كيفاش تغلب فرص نتاعها. انا اكد لكم راه سبت مشاكل كبيره للسياسيس، لكن هذا ما يعنيش من ناحيه اخرى اللي السياسيس عطيها 6 جمعيه هذه 5 6 7 ضحكوا لعب وعينيك مغمضه. راه الشوط الاول اللي خسرته السياسيس حرام في حرام. تكتيك بوجلبين اللي كل مره نبهت فيه اللي يضحي بالوسط انه باش يماركي. ما فهمتش الحكايه هذه. هيك ضحيت بالوسط، هيك حبيت تماركي. كان عارف الجماعه اللي كونتر كيفاش تتصرف تستغل الوسط، النقص الوسط اللي عندك والمشاكل اللي عندك في الوسط. هذا عملت فيك مشاكل كبيره وراي يثبت لك مشاكل كبيره. وكيش نقولوا اخر حاجه على الماتش هذا، صحيح سياسيس ربحت 4 لكن مازال ماتش روتور. راهو الروتور تتصور منه كل شيء. راهو الافريق كيما تعرفوا عادي يفسدوا لك الماتش نتاعك سواء بالاربيتر سواء بالتيران اللي يكون حموم وحفر ومتنجمش تلعب فيه حتى كوره، سواء حتى بالطقس اللي ساعات طقس في الافريق ما يتولمش بيه جوارات توانسه. هذاك علاش لازم السياسيس تاخذ احتياطات الماتش روتور. راهو مازال ما صار شيء مادام السياسيس مازال ما لعبش ماتش روتور. معناها ال4-1 مازال راهي ماشي سي بون تاهلت به، ما هو سكور سي بون ضمن بيه التاهل نتاعك. صيح سكور باهي نتيجه باهيه ربح باهي يخلي السياسيس انها تلعب اكثر اريحيه واقل بريسيون. لكن كيف لازم تاخذ احتياطات على ماتش الرتور. وبرجولي احلى حاجه في هذا الكل وام ديماش عندي انا هو سوله من لابونتو ماركي وربي يبقى عليه الستر. النجم تربح في ديبلاسمون صعيب 2-1، صعيب من ناحيه من ناحيه التيران. انا بها تو كيفاش الكاف قبلت انا باش نظم طرح في التيران كيما كيكا. تيران محفر مقلد يجي كل شيء لتيران، تقول تكور في بطحه مش تيران. رغم هذا النجم عمل مباراه كبيره، واكثر لاعب عجبني طرح اليوم هو النوالي. سون درجات نتاعو والباسيت عمل ماتش بارفي، ملاعب يقدم مردود كبير مع النجم الساحلي. ابار هذا حتى مش شيخاوي عمل مباراة كبيرة، عنا مدة ما شفناش شيخاوي يكور بالطريقة هذه ويحارب على الكورة بالطريقة هذه. وبرجوليه كيف تحكيو على الجماعة اللي كونتر ليتوال، جماعة عادية هذيك هي الامكانيات. في تونس ظهر ليتوال تعطيها 4-3 بضحك ولعب. راه ليتوال كانت تنجم تربح اكثر من 2-1، كانت تنجم تربح 3-4 غير فرص اللي ضيعتهم. كان عرفت كيفاش تغلب فرص اللي جاوا توفي طرح من بريمير ميتون. لكن هذا ما يعنيش اللي النجم عنده مشاكل كبيره من الناحيه الدفاعيه. صدام وكوناتي برجوليه ما فهمتهمش الزوز، سورتو كوناتي اش عندك تحكي معاه؟ لا فهمتوا كيفاش يدافع، لا فهمتوا كيفاش يفك، لا فهمتوا كيفاش يقف، لا هو ولا صدام، لا فهمت كيفاش يخرجوا كوره من الديفونس.
يا معلم مشاكل كبيره سبوها تروحوا اليوم من الاتوال، الزوز ما يعنيوش التالي، ما نحكيوش عاد على كشيرة تروحوا اليوم. مخو شو يقول له، مخو شو يحكي له، سواء من الناحيه الدفاعيه حتى من الناحيه الهجوميه. كشريدة اور ماتش اليوم اور سوجي، ما تنجمش تحكي على كشريدة تروح اليوم. الراجل يلعب على حساب مخه. ما قدش من اللقطه نشوف كشريدة تشد كوره اكثر من لازم. يا رب الحكايه هذه كانت اهل بن عياده ينجم يكون على البنك. وبار ذئب من ناحيه اخرى، وقتاش يماركا سيزو كوليبالي، كل طرح كور وكل كره في الهواء لازم يحب يقلب سيزو باش يماركا، والتو لا ماركا، التو لا حبه تدخل. راهو كي ماركاش تروح اليوم باش يعاود الطرح الجاي. المفيد ما يتهنى الا يماركي سيزو هذيك. راهو الطرح اليوم عودها، والطرح اللي قبله عودها، واللي قبله عودها. في كل طرح لازم كوليبالي يعمل لك سيزو، كره في الهواء لازم يقلبها. المعلم ركحها بصدرك براسك باللي تحب عليه انت. الواش سيزو، الواش ضيع اوكازيون كيكا مع الاتوال. راهو الشوط الاول والشوط الثاني النجم كان ينجم يوفي طرح، يخلي الجمعيه الاخرى داخله بعضها بتبعاتها، هي داخله بعضها يزيد يدخلها بعضها اكثر. شيء مفيد، انتصار مستحق للنجم. تلعب لا توا مازال ماتش روتور كيما تعرفوا، راهو الكاف تتصور منه كل شيء. راهو صحيح تلعب ماتش لا خارج بلادك ورابح 2-1، لكن جو الكاف كيما تعرفوا عادي يطيحوا لك باربيتر، يمرجك تروح كامل يكرهك فيها الكوره، وعادي يجي تقصر كيفاش، وعادي تبدا تلعب درا كيفاش، وجوارات مش في نهارهم. هذاك علاش حتى ماتش الرتور لازم الاتوال يقرا له حسابه. وكاخر طرح هو طرح الاتحاد المنستيري والرجاء، اللي غادي طرح هذا غادي من ناحيه الاتحاد المنستيري اللي كان ينجم يروح بنيول بضحك ولعب. راهو صحيح نقص الخبره اثر نوعا ما، لكن الاتحاد المنستيري الدخله القوي اللي دخلها في الماتش 20 دقيقه خلى الرجاء ما عملت حتى فرصه واضحه قدام الكاج، وما عملت حتى فرصه خطيره. وكاول 20 دقيقه الاتحاد المنستيري كان مسيطر، جاو برشا فرص، صحيح عكست معاه في فرص، لكنه ضيع برشا فرص من ناحيه اخرى، وصحيح فرص ضربوا على البار واللي عكست معاه. لكن الاتحاد نوعا ما نقص الخبره اثر برشا في مردود الاتحاد، سيرتو بعد البونتو اللي قبلته اعطاه ثقه للرجاء انها باش تحاول تمركي اكثر اهداف، وانا باش تحاول تهاجم. اما اللي عجبني في الاتحاد المنستيري انها لعبت اللعب اللي متعود عليه، نفس اللعب اللي تلعب فيه في الشامبيون، نفس اللعب اللي ظهرت بيه طرح هذايا، على عكس الرجاء اللي برشا مرات قاعده تلعب كان على الكونتر، تحاول في كل مره انها تهاجم على الكونتر. نظرا الاتحاد المنستيري كان يلعب على الضغط العالي، بريسينك ماركاج واحد مع واحد، خلى الرجاء ما تلعبش اللعب نتاعها، خلى الرجاء ما تلقى حتى حل. على الرغم من ذي الرجاء في بعض الاوقات لقى حل انه بسبب برشا مشاكل الاتحاد المنستيري، من ناحيه انه يستغل الاخطاء الدفاعيه اللي قاعدين يقوموا بها مدافعين الاتحاد، خاصه في البونتو اللي جوارتها ما يتابعوش كره للاخر. راهو تصور في لقطه البونتو كان واحد من الجوارات تبع الكره للاخر وديجاجيه، نقدر لكم راهي ماهيش بونتو، لكن الجوارات قاعده تفرش الكره، قاعده تستنى في كره لين بامبي. لكن الفكره ذي والحكايه ذي غالطه جمله واحده. واللي حبيته لكرهت الاتحاد المنستيري يسحق التعادل، وكان ينجم يخرج بنيول، وكان ينجم حتى يخرج بانتصار ضد الرجاء. صحيح تلعب الماتش سي بون خساره، لكن ماتش الرتور ماذا بيه يصير حاجه جمله واحده مختلفه على الماتش هذا. ماذا بيه نشوف الاتحاد المنستيري انه يتاهل على الرجاء. لكن من ناحيه اخرى اللي الاتحاد عنده مشاكل كبيره من الناحيه الهجوميه. الاتحاد تروح اليوم عنده مشاكل كبيره من الناحيه الهجوميه، مازال ما لقاش لاتاكون اللي قدر يعوض أنطونيو كبوتو. راهو باللي جاب مهاجمين ما قدموش الاضافه اللي كانوا يستناو منه باش يقدمها. راهو تروح اليوم الاتحاد ناقص اتاكون يلعب على البروفوندور، ناقص اتاكون يتحرك ياسر ويقلق ياسر ديفونسيرات الجماعيه اللي كونترك، ويصنع برشا اسباس للاظهره الزوز اللي قادموا مباراه كبيره بالرمضان ومسموم، عملوا طرح كبير من ناحيه الدفاعيه ومن الناحيه الهجوميه. في المفيد خلصت كلام على طرح مستير، اللي مستير كانت تستحق النور، نقص الخبره اثر برشا في الاتحاد المنستيري، كانت نجم ترجع في الطرح وكانت نجم تتعادل. الصيح الرجاء جاوا برشا فرص انا باش مركي بونتو الثاني والثالث، بشير بن سعيد عمل طرح كبير وكان صد منيع لهجمات الرجاء. ان شاء الله في الروتور الاتحاد المنستيري يرجع في الطرح ويقلب مره اخرى النتيجه ويتاهل للدور القادم. خلصت كلامي بوتو، جماعه التوانسه ينجموا يعونوا ما خير من اللي عملوه في الطرح هذوما، وان شاء الله يتاهلوا 3، وذاك شي نتمناوه. المفيد ان شاء الله تكون عجبتك الفيديو، وما تنساش بتشوفوني على انستغرام، تلقى اليوم تاعو في الديسكريبسيون، وملتقانا في الفيديو الجايه. في الامان.